اسمعني المروكي، اروح اروح. اسمع. روح نقول لك حاجه. يا والله والله والله. تكلم. لو كان تعول عليك من الجزائر ضربه واحدة لا غير تقسمكم على زوج. يا مروك تتشق. تولي بحر. يلا شتيش عندهم وسط الراس الكراغله، غير يضربونا، الحلم ديالهم غير يضربوا المغرب، حنا كاع ما على بالنا بهم، حنا غير كنضحكوا كنشوفوهم وكنضحك يجيبوا لنا الضحك. مازال ما درتيش abonner، واش كتسنى؟ دير معنا abonner، زير معنا الصمته، يلا. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اين انتم يا كراغله؟ اشتقنا لكم. اليوم الاخوان غادي نشوفوا مصطفى بونيف الجزائري يتوعد المغاربة، قال لهم والله حتى تشوفوا الويل. هادشي كله غادي نشوفوه، لكن قبل من هادشي نشوفوا les vidéos اللي صيفطوا لنا. اولا على بركة الله، اول فيديو. ان الجزائر آية الشعب حررها وربك وقعها. اقسم بالله لا راك عالم، اقسم بالله راك تحفة. واخا انا من الناس اللي بغيت ان هاد السيد يعاود ولاية اخرى. علاش؟ لان ما كاينش اللي يضحك ليلى مشى هذا. كاع الكوميديين ديال المغرب اللي خرجوا من كوميديا شو ومن البرامج الكوميدية هذا احسن منه. شوف رئيس دولة، اسمع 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 اسمع. ان الجزائر آية الشعب حررها وربك وقعها. إن الجزائر آية الشعب حررها وربك وقعها. استغفر الله العلي العظيم، اقسم بالله لا كنقول لكم بعدو من الدنيا الكراغله راكم مزنزنين، راكم مزلجين، راه الريح عندكم وسط الراس. شبينكم بين الدين؟ علاش تهضر على الدين ولا على الاسلام ولا على الايات ولا على القران؟ ولا هرب كاع من هذا الشيء. انت زنزان، غير هضر في التزنزين ديالك في شي حاجة اخرى، زنزن بعيد، زنزن بعيد. عاود ركزوا مع الناس اللي كيقولوا اننا غير كنخربقوا، ركز. ان الجزائر آية الشعب حررها وربك وقعها. الاخرين اللي كيقتلك هادو اللي كيصفقوا كيقتلك ما فاهمين حتى لعبه، ولا مفروض عليهم انهم يصفقوا. ان الجزائر آية الشعب حررها وربك وقعها. سولوا علاش كتصفق، ما عارفش المعنى ديال هادشي. وهذا اللي قالها وما عارفش المعنى ديالها، اش كتسنى اللي كيصفق يكون عارف؟ هذا اللي قالها ما عارفش المعنى ديالها. إن الجزائر آية الشعب حررها وربك وقعها. وضرب عطف الطبلة، ربك وزع. واثق من نفسه. ندوزو الفيديو آخر. السلام عليكم خاوتي، واش راكم لاباس؟ وان شاء الله تكونوا بخير والعائلة كامل لاباس والمدام والاولاد الى اخره. دخل في الموضوع، الناس ما مسالينش عندي، الناس عندهم خدمتهم مشغولين. اخواني، ظاهره جديدة بانت في الامارات من طرف الجزائريين تاعنا. يا عيب عليكم وحرام عليكم. السرقة، ظاهره السرقة، يا تسرقوا خليتوا كاع جايين البلاد الخير وراكم تسرقوا. واش انا قلت شي حاجة دخلنا عليكم بالله؟ هاد الناس اللي كيقولوا لك لا حنا كنهاجموا حنا كنديروا. اخوان، واحد الصمته بقات ليا هنا ديال واحد، هذاك ماشي مشكل. واش انا قلت لكم انهم كيسرقوا؟ ياك واحد منهم اللي قالها. لا حول ولا قوة الا بالله. نحيدو هاد الصمته راه ديروا جاتني الاخوان. شحال واحد يقول لك لا داير صمته تما، صحابي واش ديال الظهر، واش كضرني الظهر ولا فيا هذا؟ ها الصمته اللي درتها ديال هادي غادي نحيدها. oui كنصور كلشي عندي عشوائي الاخوان باش تعرفوا راه حنا ما كاين لا مونتاج لا والو. جيبها فمو وقول داكشي كيسخر فيه مولانا. نسمعوا هذا قال لك اعترف انهم جزائريين اللي كيسرقوا. عاود ركز مزيان تسمع. اخواني، ظاهره جديدة بانت في الامارات من طرف الجزائريين تاعنا. يا عيب عليكم وحرام عليكم. السرقة، ظاهره السرقة، يا تسرقوا خليتو كاع جايين البلاد الخير وراكم تسرقوا. ما قلتيش حاجة الاخوان، راه ما قلتش انا ياك جزائري ديال كاين الحقيقة، راه كاينين في الجالية المغربية برا اللي كيقول لك ان الجزائري معروفون بالخنشاله والسرقة. سالينا. اسمع يا جماعة، على بالك باللي، سامحوني برك climatiseur نزيدو شوية، على بالكم باللي الشركات مستثمره استثمار كبير في المجال الامني وفي الكاميرات ومخدمين ال sécurité، باه يجي جزائري يروح يسرق من الكارفور، مانيش عارف شي يسرق. كيسرق ما ياكل مسكين، راه ضركم الجوع لقيتو ما تاكلوا. اش غادي يسرق الجزائري؟ باش تعرفوا منيت مكلخين. حتى في داك الصداع اللي كان ناض في فرنسا والروينه نايضه والمظاهرات والمحلات تهرسوا وكذا، وداخلين هما المحل ديال الابل يسرقوا الايفونات ويسرقوا ما عارفين شنو الكاميرا. واش محل الابل ما ديرش الكاميرات؟ واش نتوما مكلخين؟ انا كنت كنتسنى انكم تمشيو للمتحف تجيبوا الجماجم ديال جدودكم. قلت هاد الناس اخيرا ولقاو الفرصة باش يدخلوا يخرجوا الجماجم جدودهم، نصفقوا لهم نقول لهم انكم رجال، ان جدودكم ما خليتوهمش تما عندهم. غادي الايفون. يا ما تخافوش. اتصل بيا شخص يقول لي يا جمال، الشهر اللي فات هايبر ماركت من الهايبر ماركت الكبار في الامارات وفي دبي دار احصائيات، لقى باللي 70% من الناس اللي سرقوا الشهر اللي فات جزائريين. 70%. 70% جزائري، 30% جنسيات اخرى. الشفار على خو، ما كتصيفط الجزائر غير الشفاره، غير اصحاب الخنشاله. ندوزو الفيديو اخر. في الوقت الذي تعمل فيه بلادنا تحت القيادة الرشيدة للسيد رئيس الجمهورية على تعزيز الاستقرار على المستوى الجهوي والقاري والدولي لاستئتاب السلم وإنعاش التنمية وبعث الأمل، يحاول النظام المخزني كعادته التشويش على بلادنا وتسويق أطماعه التوسعية. قلت أخيرا غادي يهضر بلا ما يذكر المغرب، ضروري المخزن، ضروري المغرب، مسكين ما يقدرش يصبر. جبتش المغرب. إنعاش التنمية وبعث الأمل، يحاول النظام المخزني كعادته التشويش على بلادنا التشويش عليكم انتم غادي وصلتوا القمر، اش التشويش عليكم؟ راكم تحت الارض. راه المغرب خصو يدير هاه ويشوف الارض كيشوف لتحت عاد كتبانوا ليه نتوما. كاش يشوش عليكم؟ اشنو كتنافسوا زعما على شي حاجة؟ كتنافسوا في الصادرات لاوروبا من خضر وفواكه، ولا كتنافسوه في صناعة السيارات، ولا كتنافسوه في الصيد البحري؟ فين كتنافسوا؟ وريني مجال واحد كتنافسوا المغرب. كيشوف انه يطيحكم، نتوما طايحين ناعسين في الارض وكيقول لك لا بغاو يطيحونا، راك مجبد في الارض. تسويق اطماعه التوسعيه، اطماعه التوسعيه. عرفتي شكون اللي كيهضر معاك الكلب؟ قول له كولونيل اوندرو سكوتس l'armée au Maroc. ولا هضرتي معايا نيشان. ندوزو الفيديو اخر. اشكاليات مع المغرب، اشكاليات مع اسبانيا، اشكاليات مع النيجر، اشكاليات الان مع مالي، اشكاليات في ليبيا، علاقة غير مفهومه مع تونس. هكا حوطه دور بها الشطارة. وراه هذا هو الواقع. شوف انا نعطيكم سنوات معدودة والجزائر غادي تجي على ركابها ويديها للمغرب تقول لي صافي مرحبا اللي بغيتيها ندير. وعلاش ضيعت الصورة مع كل شيء؟ شوف الجيران ديالها، اسبانيا حقده على الجزائر، المغرب انا المغرب موريتانيا حقده على الجزائر، النيجر حقده، مالي حقده، ليبيا حقده، تونس علاقة ديالهم ديال ما عرفناش من العلاقة بين الجزائر وتونس، المهم ما مفهوماش. اذا راه كاع اللي دايرين بك حاقدين عليك وسادين. كتبغى تدير لنا حصار ودار ليها حصاريه. اشكاليات مع المغرب، اشكاليات مع اسبانيا، اشكاليات مع النيجر، اشكاليات الان مع مالي، اشكاليات في ليبيا، علاقة غير مفهومه مع تونس. هكا حوطه دور بها الشطارة. حديقة الحيوانات. ندوزو الفيديو اخر الاخوان. اسمعني المروك، يلا اروح نقول لك حاجة. يا والله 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 تكلم. لو كان تعول عليك من الجزائر ضربه واحدة لا غير تقسمكم على زوج. يا مروك تتشق تولي بحر. يلا شتيش عندهم وسط الراس الكراغله، غير يضربونا، الحلم ديالهم غير يضربوا المغرب. حنا كاع ما على بالنا بهم، حنا غير كنضحكوا كنشوفوهم وكنضحك يجيبوا لنا الضحك. شو قال لك؟ وكندير هذا دابا اللي كيديو القنوات بحال العربية والجزيرة وهذاك باش يحللوا الامور السياسية. شوف ال niveau ديالو كي داير. ها انت اسمع. وكان تعول هذا التفيقيح هذاك نتفيقوا فيه، وهذا التزنطيح هذا صدقوني وكان الجزائر تعول على مازال ما عولاتش، راه معوله، راه كدير جداد دابا ضد المغرب. تعول يعني تعول صح، والله العظيم غير تشبكم على زوج، فهمتني؟ تتشق على زوج، الارض تتشق تتحل. اليابان هذه هي راه السنة العسكرية اللي راه جايبتها الجزائر ماشي بدها تلعب. 3/4 الميزانية تاع الميزانية تاع الدولة رايحة للتسليح. هذاك هو المشكل ديالكم دابا، فرحان لان قال لك 3/4 ياك، بقى ربع واحد، 3/4 ديال الميزانية غادي للتسليح، وجوعتوا الشعب ديالكم. شوف دابا اللي فرحان انهم كيشريو صواريخ واسلحه وطائرات وهو جالس بالجوع. شو غير كمارتو كي ناشفة الجفاف عنده في وجهه. باش نلعبوا معاكم لا حول ولا ملي كتشوف بحال هادو دابا كيفاش غادي تجاوب دابا هادو؟ واش غادي تجاوبوا بتاع الصوب ولا تجاوبوا بكذا؟ لا، شوفوا ضحك هذا راه يجيب لنا غير الضحك، هذا ما يقتلنا غير بالضحك، هذا ما يقتلناش بالقرطاس. اخوان وصلنا اخر هذا الفيديو، تحياتي لكم، ديما مغرب ولا عزاء للكراغله. السلام عليكم.